قابلني ونقابلك، انت ما طيب وانا ما ناكلك. واش هذا سي العش؟ جايب لي بنتي طيشتها لي عندي في الدار تاكل وتشرب على حسابي، وجايبني هنا وهاني نقابل فيك. زيد وشنو هذا الصندوق اللي جبته حطيته قدامي هنا؟ اشرب حاجة ومن بعد. ما نشربش، قلت لك راني صايم. هاي شوف عمي سعد. بنتك ماهيش مساعدتني. ليه؟ هكذا العياطات، الفضايح، الجيران فضحتني معاهم. خفيفة خفيفة خفيفة، كلمة تقلب لك 10. انا ما قدرتش ما قدرتش ما قدرتش. en plus انا راني نكبر، ثم راني نحوس على ال calme، فهمتني؟ بنتك طايره طايره في السماء، طايره في السماء. تحوس على ال calme، اصبر يا ولا عياطه وفي كل بلاصة. يعني انا و70 سنة والناس الكل تعيط عليا في الدار، يعيطوا عليا، المراة تعيط عليا، الاولاد يعيطوا عليا. يا ونهار نعود رايح نسلك انا في البوسطه نروح فرحان، نلقاهم ثم يعيطوا عليا في البوسطه، تروح لي الفرحة تاع سلاك، نولي ما نعرفش صلاح. شوف عمي الشعب، مانيش حاب نرجع حالكم على وجهكم، خاطرش انت انسان طيب وخاوتها رجال وما شاء الله. الله يبارك فيك اخويا، الله يبارك. انا خدمت لها الصندوق هذا. صندوق؟ الصندوق هذا راح يحل المشكل تاع بنتك. كيف الصندوق يحل المشكل هذا؟ شوف بنتك منين تقلقني؟ اللوح 100,000 له، منين تقلقني اللوح 100,000 له. مليحة هذه رشقه، هذه مليحة هذه. فهمتني؟ بعد ما نلوح اللوح الدراهم من لهنا، منا على 6 شهور ان شاء الله. 6 شهور نقعدك القعدة هذه. ونحسبوا الدراهم هذو انا وياك وحدنا، فهمتني؟ الا لقينا فوق 20 مليون رايح نعاود الزواج. نعاود الزواج يا رجل، نعاود الزواج، نمد الشرط تاع مراة واحدة اخرى ونعاود نتزوج. لقينا تحت 20 مليون بالبركة عليك. وتعاود الزواج؟ بغال 20 مليون تعاود؟ فوق 20 مليون نعاود. وتحت 20 تديهم. مبروك عليك والله، غير حلال وكلمه تاع رجال. يا 20 تحت 20 انا صافي، انا سيري طفله هذا كون سيري بعد تسكت شوية. البركة البركة ان شاء الله، البركة البركة. البركة. راك قابل يا اخا، كيف مانيش قابل؟ هذا تحت ليا كيف ما نقبلش؟ هيا خلاص على بركة الله. باش نهي هذا سر بيني وبينك. اخا كيف انا نحكي هذا؟ هذا غدا هذا. واش خصو؟ واش بيه؟ كيف واش خصو؟ هذه مسوس، هذا مشي طايب، هذه تهزيها تخبطيها للحيط تولي، هذه مطيبتها لي هي بالحشيش تاعها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تقول عندي عجوز، هذاك ماهوش مسوس، زيد له شو ملح وهي فارية، هذاك طيب كنت ناكل فيه أنا وابنك لاباس عليه، والبطاطا كل والله الله لا كليت، وهذيك زعما نعدل لك في الطبسي، زعما. باهي لي طبسي. هذه على بالك بلي ياكلها الديناصور يطيح sur place. يحشم يحشم، هذا رزق ربي، يحشم ورزق ربي. ما قلناش مش رزق ربي، رزق ربي بصح كيفاه طاب هذا. همنا وجاي عري على ذرعيك وطيب انت. يعني انت زوجك الشراع. يا وينا علبوها زواجه زوجتها، وينا علبوها عيشه راني عايشتها، وينا علبوها دنيا شفتها معاك ملي نوض وانا في الانتقاد، هذه مش مليحة هذه ما مليحاش، كرهت. يا معليش، يا انا ما كيش انت. ايه شي وين دقيتها الصباح، علفت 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 وجاي تزرني عندي. الكازوز normalement كازوز فيه الغاز، قطرة غاز ما تسع. من المفروض الكازوز انا اللي نخدمو ونشوف الغاز فيه والله ما فيهش. سقسي الديناصور اللي راح جاب صباح القرعة يخوض فيها الهون والهيه. وبات يا قصار بات، هذه 100,000 جات ما تخصنا العشاء وتروح للصالون هيه وبات يا قصار بات. المهم اني خارج، c'est pas la peine هذيك تعيطي لي وراك وتجيب وهات وكيفاه. والله غا صح، وراك متحوفل. ما تحوش عليا، بديتي من دوكا. ها وراك متحوفل ورايح وزايد توصي فيا وما تعيطيليش وما نعرفوش. ما تحبيش تفهمي. قول والله، قول والله غا ما نحبش نفهم. تاني نشوف فيك هاد الايامات راك عابر واحد العبرة على بالك بلي راك لاعب لي على قلبي. واش كاين؟ واش كاين؟ وراك رايح؟ صح. سرحت وروحت. وين مصباح وانت تحوم عيشك؟ واش دخلك؟ قول والله نهار كامل تليفونك طافي، ما جبت لنا لقمة كليناها، ما على بالي وراك، ما على بالي وين كنت، واش من شعبه كلاتك، وراك وين كنت؟ هذيك حاجتي. كيف حاجتك؟ احشم يا راجل، راني نقول لك وين كنت وين كنت، والله غير تجاوبني. من بعدك انت فاهمي. ها يا سيدي ازرب ازرب، حسب عمي سعد قبل ما تجينا راهي عند الجيران. يعني نزرب، هاني نزرب. هذه 19 مليون. ايوه بسم الله. واحد لا شريك له، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11. يا خلاص. واش تضحك واش؟ كلحتك بنتك انا خاطئ. كلحتني. هيا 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 خويا، ها هاتي هاتي. هيا سيدي، جات المرأة الزوجة جات. هيا بالبركة عليك. حبس حبس، واش تحكم برك، واش تحكم هذا، واش راك تحكم هذا؟ صاحبي انت نسيت باللي نسالك الشرط 20 مليون. 20 مليون؟ ايه شرط؟ ايه ايه ايه. زيد تقول لي واش من الشرط؟ ايه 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 ايه. مليح، سلك دينك، ها باه زواجك يتحلل هكذا، يولي الزواج حلال والدين حسان. سي لاش دين حسان. ها يا خويا، اها اها، هذو دوك راهم في بلاصتهم. ها كاينه 100,000 زايدة. ها 100,000 زايدة فوق 20 مليون. ايه باغي نسيت. ايه كاينه منها. هاك 100 هذه، هاي 100 تاعك اخويا. هيا اما انا ايه وعندي واحد الحوايج راح نقضيهم، انا راني طولت. ها روح روح. هيا بسلامه. روح الله يسهل. روح بسلامه. جد 20 مليون وروح. واش درت انا العمر؟